شاهد لحظات الاعتداء على ال YouTubers ساري كول في مكان ما، وهي سوف تحكي لنا تفاصيل ذلك. اسمعوا ولا تنسوا الاشتراك في القناة. ولا ما عندي باش نخاف. خرجت على برا نهضر معاه. ملي خرجت على برا نهضر معاه، بدا تيدخل ويخرج في الهضره، بدينا تنزيدو، شدني من شعري. انا يلاه دايرة الحمام، مسخسخه، عظامي مسخسخين، متريلاكسين، c'est normal، c'est normal. غلبني، دوخني، ما انا كنت نشدين نجلس عليه، دوخني. ما فهمتش اختي، انا قوية الصراحه، انا راه شي واحد يجي قدامي نفرع دين مو، ولكن هذاك السيد داك النهار ما فهمتش، كنت مرخيه، عظيماتي مكمدين. ما دابا هادشي كله ما عليناش، انا غنهضر على الكلبة الموسخه الخانزه القحبه اللي انا ما جبتك ما وصلتك. انت عيطتي ليا باش ندير عندك collaboration، عندك بوتيك ديال الحوايج، ان شاء الله تخرجيهم في المقبرة يا الموسخه الخانزه. عيطتي ليا باش الناس يفهموا القصة مزيان. Alors هاد السيدة هادي مصاحبه مع ال ex ديالي. ما هو ذنبي انا؟ ما بغاش نغوت. ما هو ذنبي انا الا كنت انتي مصاحبه مع واحد انا كنت مصاحبه معاه؟ انا ساليت انا ويا اختي زمان يا رحمن. علاش باغا ديري زعما شوفي بلاصتي ما غتاخديهاش، باغا تنفيني، ما غتنفينيش، حيت انا ما تنقلبش على هذا السيد، انا ما تنقلبش عليه. يا كنتي معاه والله يسهل عليك، الله يسهل عليك انت وياه. ما علينا، انا دايرة نهار الجمعة باش غنمشي عند الخانزه، غادي ندير معاها collaboration. هاد السيدة هادي ناضت محرشه عليا، السيد اللي كيكون مع امال، هذاك الدري بدون ديك الاسماء، حسن المحامي قال لي شنو غادا نقول وقال لي شنو ما غاداش نقول، باش انا اختي ما نطيحش في المشاكل، باش حتى انا القانون غادي ياخذ لي حقي ان شاء الله، لان ما كايناش السيبه في البلاد، راه المغرب وفيه القانون. جاية حتى رحبت في لايو باغا تزحلقي، راه هذه اوروبا يا الموسخه، هذه اوروبا، هذه ايطاليا، راه حد السوالم وفيها القوانين. مشات حرشت عليا السيد، قالت له نعطيك 3000 اورو. OK، قالت له غنعطيك 3000 اورو، اعطيها قتله ديال العصا. السيد ما عارفش، يلاه جا من المغرب، السيد ما عارفش. غريتيه ب 3000 اورو ولا ب 2000 اورو ولا ب 4000 اورو ولا ب 5000 اورو باش يضربني. راه اللي ما عارفينوش ان 3000 اورو كتسالي و 4000 اورو كتسالي و 5000 اورو كتسالي. مشات حرشاتو باش يضربني، باش يعطيني قتله ديال العصا باش يصفيها ليا. ما عنده ما يصفيها ليا، لقاني مرخيه، لقاني مرخيه. كون عطيت لباباه قتله ديال العصا حتى انايا، ولكن ماشي مشكل، الدنيا هانيه، مازال الايام بيننا. لا.